شفنا لي رابور تاع لورتر لومبرغ. شفنا لي رابور تاني تاع لورتر بلفيان، لورتر إلياك. ودوكا لحقنا لورتر بلفيان. لورتر بلفيان قسمناه لتخوا سيغمون. شفنا بلي كاين هذا هو لورتر بلفيان. لورتر بلفيان قسمناه لتخوا سيغمون. كاين ان سيغمون باغيتال، دوكا رانا نشوفو في لي رابور تاوعو. كاين ان سيغمون فيسيرال، وكاين ديرني سيغمون السيغمون فيزيكال وين يلصق مع لا فيسي. نروحوا للسيغمون باغيتال. شفنا لي رابور تاوعو هاوليك شفناهم اون دو دون. درنا بلي كاين لو بيريتون بلفيان، هذا هو لو بيريتون بلفيان. لو كول دو ساك باراغيكتال، لا فاس لاتيرال دو ريكتوم، ولا غين اللي هي حزمه غشائيه نلقاو فيها لارتير ريكتال انترن يتغدينا لو ريكتوم، ونلقاو فيها لو بليكسوس ايبوغاستريك نيرفو. وكاين اون دور معناها لاتيرالمون نلقاو لا باروا بلفيان، الجدار تاع لا سينتور بلفيان اللي تكون تابيسي بهاد لو موسكل اللي يعيطوا له لو موسكل اوبتوراتور انترن اللي يغلف لنا لو فورامين اوبتوري تاع لوس إلياك. ونلقاو تاني لا فين إلياك انترن، تاني تكون عندها رابور لاتيرال مع اليورتر. لو نير اوبتوراتور اللي يجوز لنا من لو فورامين اوبتوري. لوريجين دي فيسو امبيليكو اللي هما لي فيسو اللي يروحوا لنا لومبيليك اللي هي السرة. و لي فيسو اوبتوراتور اللي يجوزوا لنا تاني من لو فورامين اوبتوري. وكاين لي فيسو فيزيكو انفيريور اللي يغديو لنا لا فيسي من تحتها، باسكو لا فيسي تغد لنا بدو فيسو. كاين لي فيسو فيزيكو سوبيريور اللي يغديو لنا لا بارتي سوبيريور تاع لا فيسي. كاين لا فيزيكو انفيريور اللي يغديو لنا ليطاج انفيريور تاع لا فيسي. نروحوا لي رابور اون اريير. لي رابور اون اريير تاع لورتر باغيتال بلفيان. L'artère pariétale pelvienne, les rapports en arrière, qu'il y a l'artère rectale, l'artère rectale moyenne. En arrière, nous avons l'artère rectale moyenne. بعد en avant, on a les branches antérieures de l'artère iliaque interne. L'artère iliaque commune, c'est divisé en l'artère iliaque externe, l'artère iliaque interne. Les branches de l'artère iliaque interne, les branches de l'artère iliaque interne, ils ont des rapports antérieurs de la partie pariétale de l'urtère pelvien. قالوا لك نلقاو ما بيناتهم عندنا l'artère ombilicale اللي هي هذه الصغيرة هي l'artère ombilicale. كاين l'artère obturatrice اللي هي هذه راهي داخل لو foramen obturé. وكاين هذه l'artère génito-vésicale. عندهم des rapports antérieurs مع l'urtère pariétale pelvien. وكاين تاني le nerf obturateur تاني عنده des rapports antérieurs مع l'urtère pariétale pelvien. هذه التصويره مصباح وهي تعاود. نروحوا chez la femme. هضرنا على نروحوا دوكا على les différences اللي كاين ما بين المال والفيمال. Chez la femme, le segment pariétal de l'urtère pelvien répond à l'ovaire. Le segment pariétal de l'urtère pelvien, avec l'urtère pelvien, c'est un segment pariétal, qui est un segment viscéral, qui est un segment vésical. Le double segment pariétal de la femme, et qu'on a des rapports avec l'ovaire, le pavillon de la trompe de Fallope, le pavillon, le janah de la trompe de Fallope, qui est le ligament large, هادو ما بين ثلاثة le ligament large, l'ovaire ou le pavillon de la trompe de Fallope, عنده des rapports مع l'urtère pariétal pelvien. هاوليك كيما رانا نشوفوا فيه هاوليك l'urtère pariétal pelvien هاوليك عنده rapport مع le pavillon de la trompe de Fallope, l'ovaire و le ligament large لهنا ماهوش باين. هنا التصويره تورينا la coupe sagittale passant par le ligament large, l'ovaire. لهنا ماهوش باين الاخر le pavillon de la trompe de Fallope. وكاين le ligament هنايا le ligament large. Les rapports du segment viscéral. شفنا le segment pariétal. نروحوا هذا le segment pariétal. نروحوا دوكا le segment viscéral. هذا هو le segment viscéral. Les rapports تاوعو chez la femme كاين différence ما بين la femme ou l'homme. Chez la femme l'urtère, le segment viscéral تاع l'urtère pelvien, il répond au l'artère utérine. هايليك هذه هي l'artère utérine. هذه راهي دايره حرف U. L'artère utérine qui surcroise تقطع لنا l'urtère en dehors. شوفوا وين تكون en dehors ولا latéralement l'urtère هذا. شوفوا تكون en dehors et بعدا تروح لنا en dedans. شوفوا تدخل en dedans باش تولي médial.
وتروح لنا اون افون كيما هذه لا فيو اونتيريور تسمى راهو جازنا اون افون دو لورتير تاع لورتير هذا او جازنا اون افون قولك اي دافون اون اريير تكون دافون تكون مع الاول اون افون بعد ترجع اون اريير باسكو لوتيروس جاي اون اريير تاع هذايا لورتير هذا تسمى كيفاش تكون تيركواز لورتير دو دور تكون من دور لاتيرالمون حتى ترجع لنا اون دودون بعد تكون دافون كنشوفوها لهنايا راهي اون افون دو لورتير وبعد ترجع لنا اون اريير دو لورتير من اللور تاع لورتير بعد قولك à 1,5 cm environ en dehors du col utérin قال لك تكون ما بيناتها هاد لاختير uterine ولو كول utérin اللي هو هذا يكون ما بيناتهم واحد 1.5 سنتيمتر نروحوا لاختير فاجينال هذه هي لاختير فاجينال لاختير فاجينال تكون اون اريير تاع لورتير كما نشوفوا فيه لورتير هذا موراه سوا كاين لاختير فاجينال وكاين لي فين uterine اللي يديروا لنا ليريغاسيون تاع لوتيروس كاين لي رامو نيرفو انتيريور دو بليكسوس ايبوغاستريك اللي هضرنا عليه لو بليكسوس ايبوغاستريك اللي هي سي ان بليكسوس نيرفو اللي يغدي لنا هذوك لي ريجيون جينيتال اي تو كاين دي رامو نيرفو انتيريور يديروا لنا دي رابور انتيريور مع لورتير غوش ثاني لورتير دروات كاين لو بارامتر ثاني نكملوا مع لي رابور بروبلème de connexion نكملوا مع لي رابور تاع لو سيغمون فيسيرال تاع لورتير عند لا فام قلنا بلي عنده ان رابور مع لو بارامتر ولا لا باز دو ليغامون لارج وشنو هو لو بارامتر هاوليك هذا هو لو ليغامون لارج هذا لو ليغامون لارج هايليك لا باز تاعو لا باز تاعو كيما نشوفوا فيها هاوليك لورتير هذا الصفر او عنده رابور مع لو بارامتر ولا لا باز تاع لو ليغامون لارج كاين لو ريسيسيو انتيريور دو فاجان اللي هو هذا راهو بالكري كما نشوفوا فيه هاد لو ريسيسيو انتيريور دو فاجان هاوليك لو فاجان هاوليك لو ريسيسيو انتيريور دو فاجان هاد لو ريسيسيو انتيريور دو فاجان عنده تانيك رابور مع لورتير كاين لو سيبتوم فيزيكو فاجينال هذا لو سيبتوم فيزيكو فاجينال سي ان سيبتوم فاصل يفصل لنا ما بين لو فاجان و لا فيسي يفصل لنا ما بين لو فاجان و لا فيسي يدير لنا تانيك ان رابور مع لورتير كما نشوفو فيه كاين لا باز فيزيكال هاي ليك لا باز فيزيكال اللي هي قاعدة تاع لا فيسي تاني عندها ان رابور مع لورتير لو سيغمون فيسيرال تاع لورتير pelvien هنا راهو مبينوهم بيان لا باس دو لا فيسي هنايا لو بارامتر اللي هو لا باس تاع لو ليغامون لارج هذا لو ريسيسيو اللي يفصلنا ما بين هذاك لو ريسيسيو فاجينال وكاين هذاك لو سيبتوم اللي يفصلنا ما بين لا فيسي و لو فاجين شي لوم لورتير شي لوم راهو ممثل بهذا الكحل لا لا وراهو نورمالمون هذا هاو بالاخضر هذا هو لورتير هاد لورتير عند لوم عنده دي رابور لورتير فيسيرال pelvien عند لوم عنده دي رابور واحد اخرين ماشي كيما تاع لا فام باسكو كاين ديفيرونس ما بين لاباري جينيتال فيمينين و ماسكولين عندنا عنده ان رابور مع لا باز فيزيكال اللي هي القاعده تاع لا فيسي كيما قلنا تاني عند لا فام عندها مع قاعده تاع لا فيسي فيزيكول سيمينال اللي تكون برك عند لوم اللي يمثلها هنايا بالكحل لورتير عنده رابور معاها كاين لاختير فيزيكولو ديفيرونسيال اللي هي لاختير هاي اللي راني نشوف فيها راهي دايره على لورتير عندها رابور مع لورتير فيزيكولو ديفيرونسيال باسكو تغدينا لا فيسي وتانيك لا فيزيكول سيمينال و لورتير اوسي كاين لاختير فيزيكو بروستاتيك اللي هي لاختير اللي تغدي لنا لا فيسي وتغدي لنا تاني البروستات تاني عندها رابور مع لورتير شي لوم هنايا باينه هاي ليك لا فيزيكول سيمينال هذا لورتير اهو هذا واش راه باين هنا البروستات لا فيزيكول سيمينال هذه التصويره تاع لاباري جينيتال ماسكولين نروحو دوكا ديرني رابور اللي هو لا ديرني لو ديرني سيغمون تاع لورتير pelvien لورتير pelvien شفنا لي رابور تاع لو سيغمون تاعو الاولاني باغيتال شفنا لي رابور تاع السيغمون دوزيام تاعو اللي هو فيسيرال دوكا نشوفو لو سيغمون فيزيكال اللي هو وين يلصق لنا لورتير مع لا فيسي
Les rapports du segment vésical, قال que ce segment est fortement oblique كيما نشوفوا فيه رايح مايل en bas رايح لتحت et en avant نلقاوه للأمام قال لك et en dedans كيما نشوفوا فيه رايح médialement تسمى للداخل الكوتي interne ماشي الكوتي externe latéralement لا لا رايح كوتي interne médialement ولا en dedans للداخل. Il traverse la musculeuse vésicale يقطع لنا الطبقة تاع la musculeuse اللي تشكل لنا la vessie parce que la vessie تكون تاني من عندها une tunique اللي يعيطوا لها la musculeuse تسمى هذا يقطعها. Il s'ouvre dans la cavité vésicale يتفتح لنا على التجويف تاع la vessie au niveau du méa urtéral اللي هو le méa urtéral اللي هو l'ostium اللي يتابوشا فيه l'urtère باش يتفرغ في la vessie. وهذا لو ميا اختيرال كما قلنا من قبيله وين نلقاوه في لي زونغل لاتيرال تاع لو تريغون فيزيكال هذا المثلث التي يعيطوه لو تريغون فيزيكال لي زونغل لاتيرال الزوايا تاعو الجانبيه تما نلقاو لو ميا اختيرال وين يتابوش لنا لوختير في لافيسي. Ce méa présente un repli muqueux s'opposant de reflux vésico-urtéral. قال لك هذا لو ميا نلقاو فيه ان repli muqueux معناها انطواء انطواء مخاطي. هذا الانطواء المخاطي شغل دار لنا اون فالف يدير اون فالف واش يدير لنا يعكس لنا لو ريفلو فيزيكو ارتيرال تسمى ما يسمح لناش باش المحتويات تاع لافيسي يعاودوا يطلعوا لورتير. هذا هو لو ريبلي هذا لو ريبلي ميوكو اللي نلقاو او نيفو دو ميا ارتيرال هو عباره على اون فالف ما تسمح لناش كي شغل تمنع العوده تاع السوائل اللي كاينه في لافيسي لورتير. هذا هو الدور تاع لو ريبلي ميوكو. L'urtère présente en s'ouvrant dans la vessie par le méa urtéral. قال لك l'urtère يتفتح لنا la vessie par le méa urtéral ويعاود الهضره. قال لك un rétrécissement très court. قال لك وين نلقاو هاد le méa urtéral l'urtère يصالو un rétrécissement تضياق شغل يضيق l'urtère على هذا مستوى تاع le méa urtéral باش يتفرغ لنا في la vessie. هذا واش كاين la vascularisation des urtères ما فيهاش بزاف. La vascularisation artérielle تاع les urtères قال لك les artères qui irriguent les urtères naissent de l'artère rénale. كاين l'artère rénale تمدنا تفرعات اليورتير. les artères gonadiques testiculaires chez l'homme ovarienne chez la femme يمدوا لنا ثاني تفرعات يروحوا لليورتير. l'artère iliaque commune ثاني تمد لنا تفرعات تروح لنا لليورتير. l'artère utérine et chez la femme ou la génitovésicale chez l'homme ثاني تمد لنا تفرعات تروح لنا لعند l'urtère. هادو هما les artères اللي دون la vascularisation artérielle تاع l'urtère. Pour le drainage veineux, les veines urtérales se drainent dans les veines rénales. يروح لنا les veines urtérales يتفرغوا لنا في les veines rénales وثاني في les veines gonadiques وثاني في les veines vésicales et utérines. Vésicale تاع la vessie, utérine تاع الرحم. Le drainage lymphatique كيف les vaisseaux lymphatiques qui drainent les urtères sont tributaires كاين des lymphonodes iliaques externes اللي جايين قدام l'artère iliaque externe des lymphonodes iliaques internes l'artère iliaque externe تسمى جايين هنا على مستوى l'artère iliaque externe نلقاو les lymphonodes iliaques externes les lymphonodes iliaques internes اللي جايين في l'artère iliaque interne les lymphonodes iliaques communes نلقاوهم في l'artère iliaque commune les lymphonodes aortiques نلقاوهم في l'aorte و les lymphonodes latéro-aortiques نلقاوهم على الجانبين تاع l'aorte. L'innervation des urtères. Les rameaux qui innervent les urtères naissent à partir des plexus nerveux rénaux. نلقاهم لهنايا les nerfs اللي يروحوا لنا les urtères جايين من le plexus nerveux rénaux اللي جايين قدام les reins و le plexus nerveux hypogastrique inférieur اللي هو هذا راه بالصفر لهنا يعطوه le plexus nerveux hypogastrique inférieur. هذا le plexus nerveux hypogastrique inférieur و le plexus nerveux rénaux يبعثوا لنا des fibres nerveuses اللي يديروا لنا l'innervation تاع l'urtère. Donc, la dernière partie de le cours, les applications pratiques. قال que les urtères peuvent être explorées. L'exploration des urtères sera l'examen radiologique, l'ASP, l'UEV, ou l'échographie, la TDM, ou l'IRM, etc. Ou maintenant, l'examen endoscopique. L'examen endoscopique, urtéroscopie, هنا واش يدير l'endoscope يدخلوا من جهة la vessie ويبدا يدير لنا l'exploration تاع l'urtère حتى les calices تاعو. À cause de son rapport intime avec l'artère utérine, قال لك à cause des rapports l'urtère عنده un rapport important مع l'artère utérine chez la femme,
قال لك le segment viscéral de l'urtère pelvien et قلنا بلي l'urtère pelvien fait un segment pariétal الاولاني le segment viscéral deuxième le segment vésical troisième نهضروا على le segment viscéral قال لك le segment viscéral تاع l'urtère يكون menacé en cas d'une hystérectomie totale علاش دوكا l'hystérectomie totale وشنو هي ازاله الرحم دوكا هذه عمليه تاع ازاله الرحم لازم يديرها دوما قال لك سيتوي سويت ا اون ليغاتور لازم يدير ضمادات هادوما لي ليغاتور لازم ينداروا علاش باسكو لو كان ينحي الرحم ديريكت بلا ما يديرهم يبدا يصرى نزيف تسمى هنايا لازم يدير هاد لي ليغاتور وثاني هاد ليستيريكتومي ازاله الرحم قادره دير لنا ان ريسك على لورتير لو سيغمون فيسيرال تاع لورتير علاش باسكو هذايا الرحم راه لاصق بزاف عنده ان رابور امبورطون انتيم لهاد لورتير تسمى لو كان نحيو الرحم ديريكت سون فيغ اتونسيون قادرين نقيسو لورتير ويولي مهدد باصابات هذا ما كان كاين l'obstruction de l'urtère par un calcul تسمى حجره تدخل لنا في l'urtère تسبب لنا التضخم تاع l'urtère تسمى هاد الحجره ديرنا اعاقه l'urtère تاعنا l'urtère تاعنا يبدا يتعمر تسمى ما تخليش البول يجوز تسمى يبدا يتعمر حتى يكلاطي قال لك ايتابلي ليتياز اورتيريك ليتياز اورتيريك شنو هي لورتير يخرج فيه ان كالكول ولا حجره اللي تكون اوبستاكل ديرنا اعاقه تاع السريان تاع البول سي اون فري menace pour la fonction rénale هي عباره عن تهديد للوظيفه تاع لي ران elle provoque des douleurs atroces الام حاده قادرين يكونوا كوليك رايحين من جهه الكولون الام على مستوى الكولون ونيفريتيك تكون الام على مستوى لي ران elle entraîne une dilatation des voies excrétrices تسبب لنا لا ديلاتاسيون انتفاخ تاع لي فوا اكسكريتريس تاع المجاري البوليه en amont de l'obstacle ce qui entraîne une insuffisance rénale avec destruction progressive du parenchyme rénal قال لك شكون اللي السبب تاع هاد لا ديلاتاسيون هو هذاك لوبستاكل هذاك المعيق اللي هي هذاك الكالكول اللي درنا الانسداد تاع لورتير درنا الانسداد تاع لورتير تضخم كي يبدا يضخم لورتير قادر يكلاطي ويدير لنا انسوفيزونس غينال تسمى لي غان تاوعو يفشلوا ما يولوش يخدموا ويدير لنا تهديم destruction du parenchyme rénal تاع النسيج تاع لو غان يصير له une destruction هذا واش فيه لو كور تاع les voies excrétrices et je vous remercie